السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جيتكم اليوم بأون نوفيل فيديو. صراحه كانت تحت الطلب ديالكم كاملين، حيت وصلوني مساجات بريفي في الانستغرام، وصلوني في الفيسبوك في الصفحه ديالنا على الفيسبوك، ووصلوني كذلك في الواتساب بالنسبه لي عندي في الواتساب على حساب الخدمه في سونتر دابيل، واش سهله واش صعيبه. دونك انا جيتكم اليوم باش نجاوب على كل الاسئله ديالكم، حيت انا لحت واحد البوست في مي ريزو سوسيو وقلت لكم اللي عنده شي سؤال يعني بخصوص لو ترافاي دون ان سونتر دابيل يسولني، وانا ان شاء الله غادي نجاوب على لي كيسيون كاملين في الفيديو. دونك كتبت لي كيسيون ديالكم كاملين هنايا في هاد الورقه هذه باش ما ننسى حتى شي واحد وما ننسى حتى شي سؤال، ونتمنى ان شاء الله نفيدكم بحكم تجربتي الشخصيه. ونبداو باول سؤال. السؤال الاول كيقول اعطينا معلومات عامه حول هذا المجال. دونك فوالا انا نعطيكم واحد المعلومات عامه على حسب التجربه ديالي انا الشخصيه. سونتر دابيل صراحه هو واحد لا بلاتفورم اللي كتخدموا فيها اون ايكيب، كل واحد كيكون بالبوست ديالو، كيكون بيان سور ان سوبرفيزور، كيكونوا دي كونسيي، كيكون ان شيف دو بروجي، كتخدموا كاملين على واحد لاكتيفيتي. المهم على حسب شاك بروجي تقدر دير مثلا لي ميسيون دابيل، يعني انت تبقى تعيط على الكليون باش تبيع لهم شي حاجه او باش تبروبوزي عليهم شي حاجه. وكاين البروجي ديال لا ريسبسيون دابيل، يعني الناس كيعيطوا عليك، لي كليون كيعيطوا عليك باش هما يسولوك ولا حيت هما محتاجينك كواك سوسوا، زعما يكون ان سوسي تكنيك ولا شي حاجه غتشرحها لهم، سا ديبون زعما لو بروجي. هذه الحاجه الاولى، وغادي نخليكم مع هاد لا فيديو هذه باش تعرفوا كيفاش كتكون لا بلاتفورم دون ان سونتر دابيل. Castelnau? Oui. Oui, bonjour. Donc je vous appelle pour nous présenter l'entreprise Ellis. Est-ce que vous êtes la patronne du garage? Exactement. Oui, enchantée. Vous nous connaissez, Ellis? Dites-moi. Non. Pas de nom non plus, pas du tout. Je vois vos camions, mais... Peut-être des camions, d'accord. Donc nous, on est très connus auprès de vos confrères. On est leader sur le marché au niveau de la location-entretien, notamment au niveau des vêtements de travail adaptés à votre métier. وندوزو لا دوزيام كيسيون اللي كتقول واش اللغه الفرنسيه ضروريه، واش ضروري خصك تكون كتهضر بالفرنسي مزيان باش تخدم في سونتر دابيل. دونك صراحه وي، الا بغيتي تدفع السونتر دابيل اللي هما كيخدموا بالفرنسي بيان سور خصك تكون عندك الفرنسيه. الا كنتي غتدفع السونتر دابيل بالعربيه ما غاديش تكون الفرنسيه ضروريه، مي خصك يكونوا عندك لي نوسيون دو باز حيت تقدر تطيح في كليان مثلا فرنساوي او شي واحد هنا ما كيعرفش يهضر مثلا بالعربيه بغى يهضر معاك بالفرنسي، ما يمكنلكش تقول له ما كنهضرش بالفرنسي. وإلا كنتي غتدفع لان سونتر دابيل مثلا ديال لونجلي، خص تكون عندك لونجلي ما كتفهمش الفرنسي. دونك سا سي دو ان. انا كنهضر على لي سونتر دابيل اللي هما ديال الفرنسيه. صراحه وي، اللغه الفرنسيه ضروريه في سونتر دابيل. ما غاديش نقول لك باللي خص يكون عندك واحد النيفو اللي هو واعر باش تخدم في سونتر دابيل، يكونوا عندك هكا دي نوسيون دو باز، تكون كتعرف مثلا تهضر، كتفهم الكليان مثلا شنو كيقول. كاع او بير دي كا الا قال لك شي كليان شي كلمه ما فهمتيهاش تقدر تقول له راني ما فهمتش excusez-moi monsieur, je n'ai pas bien compris, est-ce que vous pouvez m'expliquer davantage votre demande ولا بحال هكا. دونك عندك الحل باش يعاود لك داك الكليان مثلا بفاسون اخرى اللي انت غتقدر تفهمها. وندوزو للثالث سؤال كيقول واش ضروري يكون عندك شي دبلوم. صراحه لا، ما كيطلبوش كاع الدبلوم. هما الا دفعتي لهم مثلا ودوزتي لونتروتيان كيطلبوا لك بارمي لي بياس لي دو ديرنيي دبلوم، ولا مثلا فاش قريتي ولا شي حاجه بحال هكا، مي غير كيجمعوهم وكيحطوهم في الدوسي ديالك وصافي، ما كياخذوش داكشي اون كونسيديراسيون. شفتي الله يجعلو ما تكون عندك الدكتوراه ودفعتي سونتر دابيل غتبدا بحال الشعب، غتبدا بحال الناس، غتكون كونسيي، ويقدر مع الوقت دير دوز مثلا لونتروتيان ديال ليفولوسيون وتيفولوي مثلا مع الوقت، تولي كوتش كاليتي ولا تولي شي حاجه. اما هادشي ديال الدبلوم ولا شي حاجه ما كياخذوهاش كاع بعين الاعتبار. وندوزو السؤال الاخر كيقول كيفاش كيكون لونتروتيان في سونتر دابيل ولا كيفاش كيدوز لونتروتيان. صراحه هذا سؤال مهم بزاف، كنفضل انني ندير فيديو اخرى عليه باش نعطيكم بزاف ديال المعلومات، نعطيكم الاسئله اللي كيتطرحوا، نعطيكم الاجوبه ديالهم، باش هكا ان شاء الله توجدوا هاد لي كيسيون هادو وتوجدوا تاع لي ريبونس اللي ان شاء الله غادي نعطيكم تحفظوهم يعني بار كور، وربي ان شاء الله يسهل عليكم كاملين.
وندوزو لسؤال اخر كيقول شحال المده ديال الفورماسيون. صراحه المده ديال الفورماسيون على حساب البروجي اللي هما غادي يصيفطوك ليه. كاين البروجي اللي غادي يطلبوا لك فيه 3 سيمانات ديال الفورماسيون، كاين اللي 4 سيمين، كاين اللي غير سيمانه على حساب شاك بروجي. سؤال اخر كيقول الا بغيت نخدم غير 3 موا في سونتر دابيل، يعني 3 موا ديال الصيف، واش هادشي ممكن في سونتر دابيل؟ وي صراحه سي بوسيبل، ممكن انك تخدم غير 3 موا، ولكن في لونتروتيان فاش تكون كدوز لونتروتيان بيان سور غادي يسولوك واش عندك دوطخ زونغاجمون، واش باغي تكمل قرايتك، واش عندك شي خدمه ابار مثلا، واش عوال تخدم غير في وقت وجيز ومن بعد تكيتي. ا سو مومون لا خصكم تقولوا لا، حيت الا قلت لهم عندي قرايتي ولا غنخدم غير 3 موا ومن بعد غادي نكيتي، ما غاديش يقبلوك. وصراحه بالنسبه لي باغي يخدم غير 3 موا، انا كنشوف 3 موا ما مسلكاش، حيت 3 موا يلاه غتميتريزي فيها البروجي، يلاه غادي تولف داك لونطوراج ديالك، تعرف تهضر مع لي كليون، يعني مازال خاصك الوقت باش تفهم لو بروجي وتفهم لو بروسيس. دونك الصراحه 3 موا ما كافياش، انا كنفضل انك تجلس، يعني اللي بغى مثلا ياخذ اكسبيريونس في سونتر دابيل فالمينيموم ديال عام. سؤال اخر كيقول اوقات الخدمه. بالنسبه لاوقات الخدمه كاينين لي سونتر اللي كيبداو من 9 ديال الصباح حتى العشيه، حتى 6 ديال العشيه، وكيعطيوك ساعه ديال البوزداج، وكيعطيوك 30 دقيقه في النهار ديال لي بيتيت بوز. وكاينين لي سونتر دابيل الكبار اللي تقدر تبدا مثلا من 8 ديال الصباح حتى 6 ديال العشيه، تقدر تبدا مثلا من 9 ديال الصباح حتى 7 ديال العشيه، دونك على حساب كل بروجي وعلى حساب الشيفت اللي هما غادي يعطيو. فوالا ندوزو لسؤال اخر صراحه عجبني بزاف، كيقول كنفهم الفرنسيه وكنهضر بها شويه، واش سونتر دابيل ممكن يعاونني نحسن من اللغه ديالي ونطورها؟ فجوابي غادي يكون بيان سور. صراحه سونتر دابيل كيخليك انك تيفولوي داك لا لونغ، حيت كتهضر كما قلت لكم مع لي كليون اللي هما عايشين في فرنسا، كتهضر مع كور بور، تقدر تطيح مثلا في مغاربه او في جزائريين او زعما ناس عرب عايشين في فرنسا، ولكن حتى هما كيهضروا بالفرنسي، دونك غادي تيفولوي راسك نهار على نهار. صراحه انا جو تروف سونتر دابيل هو الطريقه الوحيده باش تيفولوي لا لونغ. خصك بيان سور تكون كتفهم تهضر بها شويه كيما قلتي، سينو غتكون صعيبه شويه. وسؤال اخر كيقول واش ممكن نخدم في ان سونتر دابيل انغلوفون، يعني سونتر دابيل بلونغلي؟ صراحه ممكن تخدم في ان سونتر دابيل انغلوفون، ولكن بالنسبه للناس اللي هنايا في فاس صراحه ما عرفتش واش كاين شي سونتر دابيل بلونغلي. كنت ديجا سولت قالوا لي كاين واحد في طريق عين الشقف، بالنسبه للناس اللي ساكنين في فاس غادي يعرفوه، الجهه ديال الريستورون بلانكو، ولكن صراحه ما عنديش فكره، ما عرفتش فين جا بالضبط. دونك نقدر نقول لكم بلي كاينه لا بوسيبيليتي ديال انك تخدم في شي سونتر دابيل ديال لونغلي. وبالنسبه للمدن الكبار كازا الرباط راه بيان سور كاينين لي سونتر دابيل بلونغلي، دونك سي بوسيبل. سؤال اخر كيقول كيفاش ندفع السي في ديالي؟ بالنسبه للسي في صراحه ممكن تدفعوه في لو سيت اوفيسيال ديال داك لو سونتر ديريكتومون، حيت كاينين لي سونتر دابيل اللي عندهم ان سيت اوفيسيال كتدفع لهم السي في ديريكتومون وهما كيعيطوا عليك. ممكن تمشي مثلا وتقلب على النهار اللي كيكونوا دايرين فيه لي بورت اوفيرت، زعما كتدي لهم السي في وكدوز لونتروتيان في البلاصه. وإلا بغيتي كنتي دايز غير شي مره مثلا من حداهم كتحط لهم السي في وهما كيعاودوا يعيطوا عليك، لا غد ليه ولا على حساب هما فوقاش غادي يعيطوا عليك. سؤال اخر كيقول بغيت نتعلم الهضره مع الناس بطريقه زوينه، واش ممكن نلقى هادشي في سونتر دابيل؟ وي غادي تلقاه في سونتر دابيل، حيت صراحه سونتر دابيل كيعلمك بزاف ديال الحوايج. ديجا كيعلمك يعني تونغاجا على حساب الوقت، يعني هما الوقت عندهم هو الوقت، ما كاينش تفيق على كاع انت قاعد تمشي تخدم، دونك دايرين معاك 8 خصك تبدا مع 8 كيتحاسبوا معاك على الدقائق. دونك كيعلمك بصح تهضر مع الناس بطريقه زوينه، حيت كتكون عندك واحد لا شارت دابيل اللي خصك تطبقها تيل كلي مع لي كليون كاملين. كيعلمك انك تستعمل كما كنقولوا داك لو لونغاج سوتونو، حيت غتكون كتهضر مع ناس بيان سور اللي
تبريزونتي راسك وتهضر معاهم ديك فو مسيو اسكو فو فايي دونك كتستعمل داك لو لونغاج سوتونو كتهضر مع الناس بواحد الطريقه اللي هي زوينه كتعلم الادب. الا كنتي معصب ولا فيك الاعصاب كتبرد حيت ما يمكنش الكليان كيغوت وانت كتغوت اي انسي دو سويت. دونك فوالا هادشي غتلقاه في سونتر دابيل. سونتر دابيل صراحه كيعلمك هادشي كامل، هو واعر بزاف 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 بزاف. وندوزو لسؤال اخر كيقول واش سونتر دابيل ان ميتي دافونيغ كيما كيقولوا. صراحه لي سونتر دابيل ما نقدرش نقول لكم بلي زعما راه سو سون دي ميتي دافونيغ، حيت كاينين بزاف ديال الناس ولا جون بحال هكا كيدخلوا يخدموا كيجمعوا فليسات اي ابري كيكيتيو كيديروا البروجي ديالهم هما. مي صراحه بالنسبه للناس اللي كدير داك الخدمه وهي باغيه بحال دابا مثلا انا كنحماق على شي حاجه سميتها الهضره، كنحماق على شي حاجه سميتها الفرونسي، دونك عجباني الخدمه في سونتر دابيل. ان شاء الله الا لقيت ما احسن بوركوا با، مي سينو تقدر تقول بلي اون بو دير كو سي ان ميتي لافونيغ. وندوزو للسؤال اللي سولتوني عليه كاملين اللي هو شحال السالير. دونك السالير صراحه على حساب شاك سونتر، حيت كاينين لي سونتر اللي كيخدموا بان سالير دو باز، يعني كيعطوك مثلا 3000 في لو موا بلس لي بريم. وكاينين لي سونتر اللي كتخدم بالساعات، بحال دابا كيعطيوك 16 درهم الساعه ولا 18 درهم الساعه على حساب لونسيانتي ديالك، واش ديجا خدمتي في ان سونتر دابيل، على حساب الكونطرا باش انت داخل. دونك نقدروا نقولوا السالير مونسيوال يقدر يوصل لك بيان سور انا غنقول لو سالير بلا لي بريم، حيت بيان سور لي بريم سون دي بلافوني، ممكن توصل حتى المليون ميم بلوس على حساب البروجي وعلى حساب لاكتيفيتي وداكشي كامل. دونك لو سالير يقدر يكون نقول ا بارتير دو 3000 3200 4000 بلس لي بريم. وي وغادي ندوز لاخر سؤال وهو تجربتك الشخصيه في هذا المجال، واش عجبك الحال حيت خدامه في سونتر دابيل. فوالا انا صراحه عجبني الحال بزاف بزاف بزاف، حيت انا هاد الخدمه كنديرها حيت كتعجبني. كتعجبني اللغه الفرنسيه، كنحماق نهضر بالفرنسي كما عرفتوا حنا هنا في المغرب كنهضروا غير بالعربيه ما كتهضرش بشي لغه اخرى. دونك انا حيت كتعجبني الفرنسي لقيت بلي انني خصني ضروري نبراتيكيها في ان سونتر دابيل. و كيعجبني نهضر مع الناس، كيعجبني نتجمع بحال هكا. دونك صراحه لاقيه راحتي في سونتر دابيل. كاين اللي كيقول ماشي ميتي دافونيغ، يعني ما يمكنلكش تعول على سونتر دابيل 100%، وكاين اللي كيقول العكس. الصراحه اللي داير هاد الخدمه هذه كما كنقولوا عن حب راه يقدر يبقى فيها حياته كامله وما عندوش مشكل. اللي باغي مثلا باغي يتبع الدومين ديالو ويتبع داكشي اللي هو قراه وداكشي اللي هو باغي يخدم فيه، كيقول وخلي بعدا نجمع مثلا واحد لارجون دو بوش دو سونتر دابيل باش ندير مون بروبر بروجي، ولا اون اتوندون نلقى شي حاجه في الدومين ديالي. كل واحد كيفكر. اللي بغى مثلا يطور الفرنسي ديالو ولا اللي بغى يكتسب واحد ليكسبيريونس بروفيسيونيل، انا صراحه كنصح بلو ترافاي او سان دي سونتر دابيل. اي فوالا لا فيديو ديال اليوم تسالات، نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، نتمنى انني نكون جاوبت على الاسئله ديالكم كاملين وما نسيت حتى واحد، واللي مازال عنده شي سؤال يخليه لي في الكومونتير وان شاء الله غادي نجاوبكم. فوالا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو هذه، وما تنساوش ديروا لايك الا عجبتكم، ما تنساوش ديروا بارطاجي مع الناس اللي كتبغيو واللي